السلام عليكم اخوان اخوات ترافلرز، كلشي لاباس، كلشي مزيان، كلشي بخير. في الفيديو ديال اليوم غنهضروا على النصب والاحتيال بالنسبه لاكارت كريدي انترناسيونال. بزاف د الحوايج اللي خصك ترد لهم البال، سواء كارت كريدي انترناسيونال، سواء اي كارت، سواء كارت فاليد اون لين موراكو. اول حاجه ما خصكش في 2019 ما خصكش تبقى تخاف من زاشا انترنت، ولكن خصك ترد البال بزاف د الحوايج، ان دابا الحياه خصها لا بدا لي زاشا انترنت. لما تمشي باش تشري البيا رخيص، باش تشري شي حوايج رخاص، لا بدا خص تكون عندك كتشري في الانترنت. داكشي علاش غنهضروا اول حاجه غنهضروا عليها اشا انترنت. بالنسبه للنصب والاحتيال شنو خصك ترد البال؟ لي زاشا انترنت ملي تبغي تشري في الانترنت خصك ترد البال مع اول حاجه ما عمرك خصك تشري من سيت اللي ماشي سيكيور. اللي ماشي سيكيور ما كيكون سيكوريزي ما خصك تشري منه، راه كتكون داك القفل الخضر الفوق. اون فوا السيت كيكون ماشي سيكيور، الا شريتي منه لي دوني ديالك راه مشاو، راه تقدر تلقاهم عند اي واحد، راه ساهل. يعني توقع انك يشري لك بهم شي واحد. يعني ديما السيت رد البال، السيت ماشي سيكيور ما تشريش منه. الحاجه الثانيه خاصك ديما حاول لي كارت كريدي ديالك كونفيغوريهم مع نيميرو التليفون. راه غير من الكيشي كتكونفيغوري، واخا ما تكونش كونفيغورا كتمشي للكيشي اوتوماتيك كدير كيقول كونفيغوري افيك لو نيميرو التليفون، كيولي واحد 95% ديال لي سيت ملي كدير ب 16 شيفر وكدير لي كوردوني بونكير ديالك اون فوا كدير فاليدي ما كي لاشا ما كيتكونفيرماش حتى كيدوزوك واحد لاباج ديال واحد البنكه ديالك وكيجيك واحد الميساج فيه واحد لو كود كتدخلو عاد كيتكونفيرما لاشا. تقريبا 95% ديال لي سيت. بالنسبه لراينر مثلا ما فيهش، راينر ما فيهش، ولكن لا رام فيه. يعني راينر اون فوا كدير سي في سي 16 شيفر كتشري. داني حاجه ما عمرك تصيفط تصور بعدا كارت كريدي انترناسيونال ديالك، ما تصورهاش. تقدر تصوير اي واحد ديالك، ما عمرك تصيفطها في الواتساب ولا تصيفط لي كوردوني في الواتساب ولا تصيفط في التليفون ميسنجر. ما عمرك تصيفط النيميرو ديالك، حتى في التليفون ما عمرك تعطيهم بار تليفون، تعطيهم ان سيستيم سيكوريزي كيما قلنا ملي كتبغي تشري اياه. ما عمرك تعطيهم لشي واحد. ما عمرك تمشي الطاكس فري. بزاف ديال الناس كيصبوا عليهم في الطاكس فري. ملي كتمشي الطاكس فري كيقول لك عطينا لي كوردوني بونكير ديالك وغنصيفطوا لك فلوس في لاكارت باش ما نقصوش لك واحد. راه غتقدر طيح في شي واحد ديك لو كوردوني بونكير يضرب التصويره، راه داكشي كيتباع وكتعرفوا اوروبا راه ما عندهمش مشكل في هادشي. هادشي عندهم عادي كثير، هادشي عندهم بزاف، سخون فرنسا اسبانيا الطاليان داكشي راه كثير فيه. هادو رد معاهم هاد الحوايج اللي خصك ترد معاهم البال. حاول حتى السي في سي حاول تقيدو في شي بلاصه وحيدو من لاكارت باش حتى الا طاحت لك لاكارت بالسي شيفر ما يقدرش يشري. الا ما كانش داك السي في سي ما صعيب يشري. هادي حاول تضرب عليه. هادي بالنسبه كما قلنا لي زاشا انترنت خصك ترد البال لهاد الحوايج. لاكارت ديالك لي كوردوني ديالك كما قلنا ما عمرك تكومونيكيهم لشي واحد، ولكن كاين طرق اخرى باش كيتنصب غير لي زاشا انترنت. يقدروا ينصبوا عليك طرق اخرين. طرق واحد اخرين اشنا هي الطرق اللي يقدروا ينصبوا عليك بها؟ غنبدا لكم بطريقه كتسمى فول باروز. فول باروز فرنسا يعني كتقمص واحد الشخصيه، راه كاين كثير في فرنسا. كدير راسك بوليسي مثلا، هذا غير نوع من فول باروز. كتقمص واحد الشخصيه وكتدخل واحد الدار كيمشيو عند الناس الكبار الشارفين كيقول لهم حنا بوليس جينا كنقلبوا على واحد الشفار. كيمشي وكيقول لهم واش عندكم شي ذهب شي فلوس جبدوهم واش لقيتوهم، كيخدموهم فيهم. ولكن كاين حتى بالنسبه لي كارت كريدي انترناسيونال وكارت كريدي اون جينيرال. ولكن حنا بالنسبه لينا حنا مغاربه هو انترناسيونال اللي كنديو معنا ملي كنسافروا. كتمشي لواحد لوكيشي، انت باغي تشري من واحد لوكيشي، ملي كتبغي تشري من واحد لوكيشي اون فوا كدير لاكارت كيجي يوقف عليك واحد كيقول لك راه الكيشي ما كيشرط لي كارت، انت كيضرب لك انولي كتخرج لاكارت. ملي كتخرج لاكارت انت كتقدر تعاود كتخشي لاكارت باش تعاود طابي الكود، هو ديك الساعه كيميموريزي لك لو كود كيعقل عليه فراكسيون سكوند. كتجي وحده كتوقف عليك كتبرصتك كيخليك حتى كتضرب الكود باقي ما فاليديش اون فوا كتفاليدي كتجي وحده كتبرصتك هي راه معاه كومبليس معاه كتبرصتك لا هنا هادي طن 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 كيجر هو لاكارت دغيا كيانولي يجر لاكارت كيديها في البلاصه كيمشيو كيقضيو في الغرض. من انت كيقول لك راه تسرطات لك، انت كتدخل بهاد ديكلاري ما تجي فين ديكلاري واحد ربع ساعه ولا 20 دقيقه مشى لك كلشي ما غاديش تلقى حتى حاجه. غيمشي لك داكشي اللي عندك في لاكارت غادي يمشي لك، سيرتو الا ما كانش عندك شي بلافون صحيح. ها الفيديو راه درت لكم. La plupart du temps, les victimes des vols par ruse sont des personnes vulnérables, et notamment des personnes âgées. On a un individu qui se présente à lui de façon très très vive et soudaine et qui va le distraire en lui disant que sa carte risque d'être avalée, donc il va en fait lui faire recomposer son code pour le visualiser, le capter. Une fois que le voleur a mémorisé le code secret de la carte, un complice intervient ici, c'est cette femme, qui va
détourner l'attention de la victime. La femme lui parle aussi d'ailleurs pour le distraire. Et voilà, on se rend bien compte qu'au moment où la femme va lui parler, lui il va en profiter pour aller appuyer sur la touche annulation et récupérer la carte de la victime. En un clin d'œil, sa main dissimulée sous un mouchoir, le voleur vient de récupérer la carte bancaire. Et donc à ce moment-là, il va lui expliquer que sa carte bancaire s'est fait avaler par le DAB et il va tout simplement partir. Alors que la victime s'acharne sur la machine, le voleur et sa complice. كاينه طريقه اخرى اللي خصكم تردوا معها البال بزاف واللي ولات كثيره، كاينه في اوروبا بزاف، في المغرب ما عمري سمعت بها، مي تقدر توقع حتى حاجه من انا اي حاجه كنتوقعها، ولكن في اوروبا خصوصا في فرنسا اسبانيا كاينه واحد الطريقه ولات كثيره كيسميوها، المهم كيديروها هما بزاف ديال البلايص، مي اغلبيه في لي ريستورون فيرست سيرفيس كيقدروا يديروها. كيديو لك مثلا انت جالس كتمشي لواحد ريستورون سيلف سيرفيس، خصوصا مع عرفتي سيلف سيرفيس كتاخذ داكشي اللي خصك، كتاخذ ملي كتمشي للكيشي اللي كتبغي تخلص باركارت، هما راه قانين لك واحد جوج حتى كضرب لو كود ديال لاكارت، واغلبيه راه كيكونوا ما مدركينش لي كارت، راه كتشوفوهم بحال دابا ديكاتلون كيكونوا ديك البلايص ما مدركينش بلاصه لاكارت، ديما ديري يدك هكا عاد ضرب لو كود، ديما ديري يدك عاد ضرب لو كود، ما عمرك تضربو هكا لان يضرب عليك واحد تمشي دير لك بسطام، انت في ديك الوقيته فاش تجي غتلقى مشى لك بسطام، وقيته فاش مشى لك بسطام غتعيق راه مشى لك بسطام، مشات الفلوس، هز داكشي اللي هز. هادو كيديروها في فرنسا بزاف، حتى هما كما تعرفوا في فرنسا ولا في اوروبا هذاك الشيء عندهم ما تيخافوش منه، كيتشدوا واخا كيجبدوا ليه بزاف ديال الحجاج، هو كيمشي عند الوكيل كيعطيه لا اون كارد ولا هادشي لا سو كونترول دو جوديسيير كاع، الا دار معاه سو كونترول جوديسيير وكيطلقوه كيمشي يبقى نفس المشكل. كما قلت لك اون فوا انت كتجي كيسموه دوادو، كيتسموا الفول دوادو راه معروف الفول دوادو، هما كيديو لك الكارت ديالك بواحد الطريقه ديال الدوادو. انت كتجي مثلا كيجي كيجلس وراك، كتمشي ملي كتحط الماكله ديالك كتعرفوا ملي كيكون الصاك كيكون كليماتيزي، هما ديك البلايص واخا يكون الحال البرد، كتحيد لافيز ديالك كديرها اللور فوق فوق الكرسي، تقدر البسطام ديالك ديرو يجي هو كيهز لك البلاصه اللي وراك، كيدخل كيجبد البسطام كيجبد لاكارت، يعاود يرد لك البسطام باش ما تعيقش انت، تقدر ما تعيقش واحد يومين ولا 3 ايام ويبقى خدام فيك، هو كيشري كيمشي يبقى يدير لي زاشا، يشري الفلوس يدير الفلوس، ما كتجي فين تعيق انت تلقى دالك الباكيه ديالك قدام الامانه امانته، دالك كلشي. راه حطيت لكم الفيديو. Choisissent leur repas et se glissent dans la file d'attente. Comme les voleurs, ils vont essayer de repérer les codes des clients. Dès qu'il voit un mec qui a une carte bancaire, tiens regarde, il va payer par carte. Et apparemment, rien de plus facile. Il va faire le code, vite hein. Je l'ai vu son code. 93, 20. Ouais. La suite de l'opération, Julien la connaît déjà. Après, il faut aller prendre la carte. Il suffit de trouver une place juste derrière la victime. Et tu vois les mecs derrière là, ils sont occupés, ils discutent, machin, ils font pas attention. Moi à la limite je vais mettre ma veste comme moi j'ai sur le truc, et eux tu vois, hop, s'ils savent que ils ont repéré le mec qui a tapé son code et qui a remis sa carte dans la veste, coup de main comme ça, ils récupèrent le portefeuille, ils prennent la carte, ils remettent le portefeuille dans la veste et terminé. Et ils s'en vont. Cette fois, le mode opératoire des voleurs est percé à jour. Julien comprend maintenant pourquoi aucune des victimes n'avait pu lui donner la moindre piste. كاينه طريقه واحده اخرى اللي قليله، علاش حد دابا ولاو لي كارت بار بوس، ما بقاتش بزاف لي كارت بار بوس، علاش بدلوا واحد 4 سنين دابا كان البيراطاج ديال لي كارت بزاف، داكشي علاش ناضوا بدلوا لي كارت بار بوس. حتى شحال هادي كانوا كيجيو هذا هو الكيشي هو هذا الكيشي، كيبيراطيو الكيشي بالليل انت ما تعيقش به، كيدير واحد لو كابتور كيقرا لي دوني ديال لي كارت بلاصه لاكارت، ديما ملي كتشوف راه كيبان داكشي كيبان لك غير ملصق، كيجيو يديروا واحد لو كلافي فيه تا هو اون بوس في واحد الكارت كيميموريزي لي كود، كيقدروا يديروا كاع واحد الكاميرا الفوق في السقف انت ما تبانش لك، كيتقبوا كيديروا فوق بلافون، كيديروا واحد التقبه، راك شفتوا واحد الفيديو ديجا كنت بارطاجيتو معكم، كيديروا واحد التقبه صغيره كيبدا يفيلمي لي كود، كيدوز واحد 4 ايام 5 ايام سيمانه شهر، كيجي كيهز داك الكارتور كيهز داك لو كلافي كيمشي كيبرونشي داكشي مع الاورديناتور، كيبقى هاد لي دوني ديال لي كارت، هاد النيميرو دو كارت، هاد الدوني ديالها لي دوني كيبقاو يقدروا يصاوبوهم غير في اون كارت
كارطه ديال لوطيل ولا شي كارطه عاديه، كارطه دوك لي كارت فيديليتي مثلا، اون كارت فيديليتي اللي فيها لي كارت فيديليتي ولا كارت كيصاوب بها كيولي يخلص بها في اي بلاصه في لوطوروت. ولكن دابا مع لي كارت بار بوس حنا عندنا لي كارت اغلبيه كيتخلصوا بار بوس، هذا المشكل ما. وكاين طريقه اخرى دابا في هاد لي كارت مانيتيك اللي ولاو دابا كيتخلصوا غير هكذا، كيتخلصوا هادو كيتسموا سمارت بايمنت. دابا ولا سمارت بايمنت كتجي مثلا هذه لا كارت غير كتجي تي بي او اي كتحطها فوقو هكذا، كتحطها فوقو بحال هكذا، هذا نقولوا هذا تي بي او كتخلص. ولكن كيكون واحد ما كتفوتش 500 درهم بحال اوروبا قال دايرين 55 اورو ولا 50 اورو. كيجي واحد عنده واحد لو تي بي او كيتسارى في المترو، كيبقى يقرب البساطم ديال عباد الله ويدوز، هو راه ديكلونشي تما داك لو مونطون، عارف واحد لو مونطون ديال 30 اورو وكيبقى طق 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 طق. حيت لي كارت مانيتي سمارت بايمنت حنا عندنا قلال مي هما عندهم، ولا دابا غير كتحطها فوق ديستريبيوتور حتى هنا راه كاينين. مي انا ما كنصحش الواحد يدير بحال داكشي غير الا كان عنده شي بسطاه لي سبيسيال، خصو يشري سبيسيال ما يقدرش يقراو منها. الا كان عندك بسطامه عادي راه غادي تلقى المشكل. اوروبا خصك ترد بزاف البال لهادشي، لان هذوك الناس ما كيخافوش من هادشي كما قلت لكم، عندهمش الحبس هما في هادشي. بزاف الناس كيقول لك اوروبا امنه في شي حوايج، مي راه امنه في هادشي راه في لي زيسكرو في الشفره راه كيبراكيو الناس كيديو لهم طوموبيلاتهم. راه كتعرفوا اوروبا شكون فيها مجموع فيها. ملي كنقولوا اوروبا راه ما كاينش، راه كتلقى تمشي لفرنسا ما كتلقاش لي فرونسي، كتلقى الافارقه لي مغربان، كتلقى لي رومان الغاجريين، بزاف ديال الحوايج كتلقى. يعني خص بنادم يرد بالو، راه ماشي ديما تقول امنه وكتبقى غادي تندفق حتى كيديو لك كتمشي كتقول راه شفروني. هاد الحوايج خصك ترديهم البال. لي كارت كريدي ديالكم ديما تكون معاك، عمرك تخليها راه غيجي واحد مثلا تكون حاطه غير هكا في وسطر ولا هوطيل ولا هكا حاط بسطام، كيجي الى الطرق يصورها طق طق ياخذ لك لي دوني، انت ما تجي فين تعيق انت مشى داو لك داكشي. اول حاجه خصك دير اسيرونس، الا بغاو يديروها لك حتى لي بونك ديالنا ما كيبغيوش يديروا لي زاسيرونس بزاف ديال الكارت كريدي، مي نورمالمون راه كاينه باش حتى الا كانت شي حاجه راه كترومبورسا حتى باش ترومبورسا راه خصك تثبت انك ماشي نتايا اللي شريتي كيبلوكيو. دابا مثلا انت دابا لا حصلتي شي واحد شرا لك اون فوا كتكونتاكتي كتمشي لابونك كتكونتاكتي كدير كاع داك لي زاشا اللي داروا بهم كيكونتاكتيو هما ديك الشركه مثلا رايانو كتحبس داكشي. حتى دابا مثلا في اوروبا في لازي خصوصا في لازي كاين بعض البلايص بعض لي كومباني ايرين وتا لي زوطيل مثلا لي زوطيل في اسبانيا راه خويا كان طرات لي واحد النهار انا عطيته الكارت كريدي ديالي، انا مخلص ليه لوطيل بالكارت كريدي ديالي ومشى تما قالوا لي لا غادي نردوا الفلوس الكارت كريدي حتى ماشي ديالك السميه ماشي ديالك، تيديروها حتى في لي بيي وداكشي الا ما كانش ديالك. داكشي علاش كيقول لك خص السميه تكون ديالك ولا يكون مول السميه معاكم في لا ريزرفاسيون. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، خصكم تردوا البال ولكن ما تخافوش لان دابا الانترنت راه مهمه، لي زاشا انترنت مهمين. ما كتشريش ما عندك كتشريش في الانترنت راه كتشوفوا راه كنشريو البي كتلقى همزه بي ب 300 درهم 328 درهم كازا من راكش براغ على روتور راه ما غاتلقاش ديما، ملي كتلقى الهمزه كتشري في البلاصه. وديما حاول كما قلت لكم خذوا لا كارت اللي ماشي اللي كتسويتشي اللي كتاليمونطا باش ديما كدير فيها انت واحد لو مونطون ماشي اليمونتي ديريكت من لو كونت ديالك وانت حال لا دوطاسيون كامله حتى الا جاتك شي حاجه كيفرعوك فرعه واحده. المهم هادشي اللي بغيت نوصل لكم، بارطاجي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.